مرحبا بكم في ليزات ليتيون اردوينو. باش نكونكتو على الانترنت لازم لنا سوا شيلد واي فاي سوا ايثرنت شيلد. شيلد واي فاي يعمل 180 دينار، شيلد ايثرنت يعمل 75 دينار. دونك كوم سوليسيون سي ترو شير. شنو الحل؟ الحل هو لي اس بي 01. l'ESP 01 c'est un module Wi-Fi basé sur le microcontrôleur chinois ESP8266. C'est un microcontrôleur de 32 bits d'une vitesse de traitement de 80 MHz. Il comprend la capacité Wi-Fi. Il met une consommation faible de courant, توصل حتى ل 60 microampères في sleeping mode. L'alimentation est entre 3 et 3,6 volts. 17 pins GPIO. Il dispose de la communication I2C, I2S, UART et des signaux PWM et de la communication infrarouge. Les entrées-sorties sont protégées contre surtension jusqu'à 5,8 volts. Microcontrôleur ESP8266, L25Q40, mémoire flash 4 mégabits, les pins d'ESP 01, VCC, reset, chip enable, TX, GND, GPIO 2, GPIO 0, RX. تو باش نعملو الكونفيغوراسيون تاع لي اس بي لازمنا نعملو المونتاج هذا. الفي سي سي في 3.3 فولت، جي ان دي على ماس، تشيب انيبل في 3.3 فولت باش تعطينا لوتوريزاسيون بالبروغرام لي اس بي 8266. الاريكس نتاع لي اس بي في التي اكس نتاع الاردوينو، تي اكس نتاع لي اس بي في الاريكس نتاع الاردوينو. بالنسبه للكود باش نعملو ابل للبيبليوتيك سوفتوير سيريال باش نعملو بها كرياسيون دان بور سيري يوارت على لي بين 10 و 11 من لي زونطري سورتي ديجيتو اردوينو باش نعملو بهم كومونيكاسيون ما بين الميكرو كونترولور اتيميكا والميكرو كونترولور اي اس بي 8266. لهنا نكتبو الاسم نتاع الريزو واي فاي اللي باش نكونيكتو عليه الاي اس بي، الباسورد، السيريال بيجن 9600 على خاطر باش نستعملو المونيتور سيري، والاي اس بي 8266 بيجن 9600 على خاطر باش نعمل دوزيام كومونيكاسيون يارت سيري. init ESP 8266 هذه فونكسيون باش نستعملوها في البروغراماسيون اوتوماتيك للميكرو كونترولور ESP. فونكسيون d'initialisation باش نستعملو فيها les commandes AT. Les commandes AT sont des courtes commandes pour communiquer avec le microcontrôleur ESP. نجمو نكتبو ديريكتومون في الزون دونفوا من المونيتور سيري لي كوموند AT اللي باش نعملو بهم بروغراماسيون تاع ESP، لكننا باش نستعملو الكود اردوينو باش تكون كومونيكاسيون اوتوماتيك. الكوموند الاولى هي AT plus RST باش نعملو ريزيت على الميكرو كونترولور ESP. AT plus CW mode égale 3. الكوموند هذه باش نختارو بها المود فونكسيونمون تاع الميكرو كونترولور ESP. ثم 3 مود فونكسيونمون STA والAP والا زوز مع بعض. STA معناها Station Mode، الAP معناها Access Point Mode، والتروزيام مود يجمع الاثنين. الكوموند AT plus CWGAP باش نختارو بها الريزو اللي باش نكونكتو عليه، نحطو النون دي ريزو والمود باس. الAT plus CIFSR هي الكوموند اللي باش ناخدو بها الادرس اي بي نتاع الموديول ESP. الAT plus CIP mix نختارو بها سينجل اي بي ولا مولتي اي بي، معناها باش نخدمو على بليزيور كونيكسيون ولا اون سيل كونيكسيون. الكوموند AT plus CIP serveur égale 1,80 باش نعملو بها كونفيغوراسيون للموديول كوم ان سيرفر سور لي بور 80. الان باش نفتحو البور 80 والزيرو باش نسكرو البور 80. Les deux fonctions envoi ou reçoit باش نعملو بهم كومونيكاسيون مع ال ESP بالUART. دونك لهنا عمل ريزيت، رجع اوكي، عمل الشوا متاع المود، كونكت على الريزو ويفي اورانج 68 بي 3
هذه l'adresse IP en tant que serveur وهذه l'adresse IP en tant que client. نجمو نعملو طلع على لي ريزو واي فاي اللي موجودين نلقو ما بيناتهم لي اس بي. هكا نكونو كملنا مع الانستالاسيون دي موديول الواي فاي او اس بي 01. البارتي الثانية نتاع التوتوريال نشوفو فيها الفلاشينغ نتاع الفيرموير دي ميكرو كونترولير او اس بي 8266 على البي سي وعلى الماك. اللي ينجم يخدم الخدمة هذه اترافير توتوريال اوكي، اللي ما نجمش ينجم يجيب دي جي فليكس ونخدمو مع بعض.